السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تمام بفضل الله. تسليم مطبخ في مدينة الغردقة. طبعا الحمد لله احنا بفضل الله، يعني زي ما قلت لكم في الفيديوهات اللي قبل كده، احنا بنروح في جميع انحاء مصر، يعني مش احنا في القاهرة بس، بنشغلين في جميع انحاء يعني مصر. النهارده مطبخ ليمي جلوس. طبعا خامة الليمي جلوس ديت دي في منها انواع، يعني في منها تركي في منها صيني. انا بشتغل عموما في التركي. طبعا التركي الكواليتي بتاعها عاليه، ليها مواصفات جوده. فالماتيريال اللي هو الان دي اف، الحشو الداخلي بتاعها حاجه محترمه يعني. طبعا الخامه دي ضد الميه وضد درجات الحراره، طبعا بنسب، مش يعني ايه. طبعا حته فكره ضد الميه وضد درجات الحراره دي لازم بتبقى بنسب. مفيش حاجه ضد النار او ضد درجات الحراره ب 100%، لا دي هي نسب بس. طبعا دي نسبه استحمالها لدرجه حراره الحراره بتوصل من 150 ل 180، اللي هي خامه الليمي جلوس. طبعا الميه نفس القصه. الليمي جلوس طبعا مقاومته للخطوش عاليه. هنشرح المطبخ. طبعا احنا عملنا دولاب خزين صغير، بعد كده مكان الفرن والميكرويف، ضرفتين تحت عارفه، ترولي. طبعا الترولي شغلنا كله سوفت كلوز، دولاب سوفت كلوز، شفاط مسطح. البوتاجاز برضك احنا عملنا زي كل مره وزي ما متعودين في الفيديوهات ان احنا بنعمل البوتاجاز يعني بروح البلت ان، هو بوتاجاز عادي بس بنعليه بمقدار 10 سم، بمقدار الوزره اللي احنا بنركبها تحت، وبيبقى باحساس البلتين. طبعا الرخام لسه ما ركبش، احنا شغلنا خلصناه بس لسه الرخام. طبعا مع الرخام مع الديكورات اللي ممكن تتحط بتعمل شكل طبعا اشد من كده. طبعا البوتاجاز زي ما انتم شايفين هيبقى بسوى الرخام، فهيدي احساس البلت ان. وفي نفس الوقت ما بيكلفناش في حته ان احنا نجيب فرن خارجي وبوتاجاز بلت ان. طبعا هو ده ليه مميزات وعيوب وده ليه مميزات وعيوب، بس احنا بنتكلم على ايه الحاجه المتعارف ليها للناس يعني. بعد كده وحده جراب. بعد كده الكورنر. طبعا الكورنر زي ما احنا عارفين الضرفه بتتفتح 180 درجه، بحيث ان احنا نعرف نستغل العلبه كلها، وست البيت تعرف تستغل العلبه كلها. الضرف كلها سوفت كلوز. طبعا سيبتها بامبو. طبعا السيبتها البامبو دي بامبو خشب طبيعي مش بلاستيك، يعني ما بيتفاعلش مع الخضار والبصل والثوم والحاجات ديت. لكن البلاستيك طبعا مواد كيميائيه فبيتفاعل مع الخضار والبصل والثوم. طبعا دول في قلاب فوق الثلاجه. طبعا احنا خدنا اللون الابيض مع اللون الاسود، مشيناه مع الثلاجه يبقوا ماتشنج مع بعض مع السيراميك برضك، يبقى تحس ان اللون كله في ماتشنج كده ما بين السيراميك وما بين الظرف. طبعا احنا الحوض هيبقى في المنتصف، عملنا جزيره في النص للحوض. الحوض هيبقى هنا وهيبقى دي كلها رخام، وهيبقى هنا في بار. طبعا الجزء ده كله هيتغطى بالرخام، هيبقى هنا زي الترابيزه ويبقى فيه كراسي بار. بس طبعا كل الحاجات دي بحكم ان هي في الغردقه وفي سفر وكده، فانا ببقى اخلص شغلي ولسه بتاع الرخام هيجي يشتغل، فانا سلمت شغلي خلاص. فانا بوصف لكم الدنيا برضه بحيث ان تبقوا متخيلين معايا ان دي هتبقى رخام، وهتبقى في ترابيزه كرسيين هنا، ودي تبقى ترابيزه، وهنا الحوض، وهنا دي ضرفه، وبرضك ضرفتين حوض، وهنا في الناحيه ديت دي برضك حاجه ديكوريه برضك، رفوف على الطاير مع الرخام مع القرص الرخام مع الترابيزه. دي جزيره في النص بتتعمل هيبقى فيها حوض وفيها ترابيزه. في نفس الوقت يعني استغلينا فكره ان احنا ما خدناش جزء من المطبخ عملناه حوض، استغلينا كل جزء. وفي نفس الوقت بحكم ان بسم الله ما شاء الله يعني المطبخ كبير شويه، عندنا مساحه، فعملنا
جزيره في النص عشان برضك ندي وسع للوحدات في المطبخ. وفوق زي ما انتم شايفين برضك غرف كورنر برضك 180 درجه، غرف قلاب. زي ما احنا شايفين المطبخ زي ما احنا قلنا دي خامه الليمي جلوس، الاسود ده ليمي جلوس، واللون الرخامي الابيض ده ليمي جلوس، ده تركي. الخشب الشاسيه بتاعه بيبقى كونتر عليه طبقه اتش دي ال لونها ابيض. المواصفات كلها المفصلات سوفت كلوز، الميجا سوفت كلوز. طبعا المفصلات دي فيها انواع كتير، فيها ماركات كتير. طبعا ده بيبقى على حسب العميل ما بيعوز، بس انا طبعا بفضل الايه البلوم. ودي اكتر شغل بيها، لان البلوم شركه نمساويه، شركه عالميه، وبتدي ضمان 20 سنه، وفي نفس الوقت برضك حاجه يعني حاجه محترمه وحاجه تعيش معاك العمر. وديكوا زي ما انتم شايفين، يهمني رايكم، والاستفسار اتصلوا بالرقم اسفل الفيديو.